وأنا منذ البداية كمرض الرئيس خارج التراب الوطني وفات على غيبته على البلاد أكثر من شهر، أنا تحملت مسؤوليتي السياسية. أنا ما ندير سياسة سياسوية، أنا اللي تهمني الجزائر. يستحيل، قلتها، يستحيل في النظام المؤسساتي الموجود الآن في الدستور تاعنا الحالي، دستور بوتفليقة، يستحيل تخلي البلاد تبقى بلا رئيس طوال كل هذه المدة. على خاطر النظام المؤسساتي والنظام الدستوري تاعنا مركز كل الصلاحيات بين يد رئيس الجمهورية. كي يعود رئيس الجمهورية غايب لمرض، كل بلاد تبقى متوقفة، ما كان حتى واحد يقدر ياخذ قرار. وقبيل انت تكلمت لي على ظهور الرئيس وارتباك وسائل الإعلام العمومية وحتى الخاصة في نشر وبث الظهور تاعو في تويتر، هذا دليل على أنه المؤسسات تاعنا ما تقدرش تمشي بطريقة عادية، يستنوا دايما التليفون منين يجيهم. دونك في هذا الوضع هذا ما تقدرش انت الجزائر تستنى حتى الرئيس يرجع من بون سونتي. هذه قلتها أنا وتحملت مسؤوليتي. ما تقدرش. السلطة التنظيمية بين يديه، هو وزير الدفاع، هو اللي يرأس المجلس الأعلى للقضاء، هو اللي المجلس الأعلى للأمن. الظروف الحالية اللي راهي تعيشها البلاد على الحدود تاعنا، كيفاش تقعد البلاد بلا قائد تاع السفينة؟ الله غالب عليه مرض، مانيش نلوم فيه أنا ولا نقول له لا، مرض، هذا إنسان مرض، ربي شافيه وتمنينا له الشفاء من الأول، لأنه إحنا مؤمنين ويقدر يكون حتى رئيس يعني صغير في السن ويقدر يطيح مريض، هذا أمر طبيعي. ولكن الدستور تاعنا وجد الحلول، حتى وإن كانت حلول غير مكتملة وفيها يعني دائما ثغرات اللي ممكن تخلي الناس كل واحد يطوط هذاك الدستور كما يحب. بصح كاين مادة 102 تحضر بكل وضوح، تقولي لا الرئيس غاب، ما تقولش يغيب سمانة ولا شهر ولا عام، تقولي غيب يستحيل عليه أداء مهامه بسبب مرض خطير ودائم. الرئيس اليوم عنده أكثر من شهرين هو غايب على البلاد. هاو عندنا قانون المالية لازم يتمضى قبل 31، نهزوا قانون المالية نديوه لألمانيا باش يسنيه. هاي مشكلة حقيقية. سي بوغ سا كان من الأول المادة 102 تقول مشكلة الدستور، هي مشكلة بو امبورت. الدستور هذا هو اللي موجود، هذا هو الواقع. ما تقدرش تقول أنا الدستور هذا باسكو ما يساعدنيش ما نطبقوش. يا خويا ما يساعدكش إلا تبدلوا. تعمل الدستور وتغييرات يعني طبعا ماهيش مطبقة لحد الآن. ما تقدرش تطبق، تعرف بكل بساطة، على خاطر أي تعديل دستوري، أولا تعديل دستوري هذا اللي بادر به مرة أخرى رئيس الدولة كانت مبادرة انفرادية، لأنه الحراك ما كان رافض. والدليل على ذلك أنه الإجابة تاع الهيئة الناخبة اللي هي تقارب 25 مليون ناخب وناخبة، شحال اللي فوتاو منهم حسب الأرقام اللي مدها المجلس الدستوري؟ 3 ملايين اللي صوتوا على الدستور. هل 3 ملايين من 25 مليون عنده مصداقية هذا الدستور؟ هل يمثل الإرادة الشعبية؟ لأنه الدستور هو القانون الأساسي تاع البلاد، وخاصة هو اللي نظم السلطات في البلاد. خاصة أنه الناس اللي انتخبت على الرئيس في مناطق عندها مثل تندوف والجلفة ومناطق كثيرة في الجزائر قالت لا للدستور في النتائج الأخيرة حسب الشيء. طبعا لما أنت عندك أكثر من يعني مليون يقولوا لا. إذا اعتبرنا أنه صوتت عليه كتلة معينة في الانتخابات الرئاسية، في انتخابات البرلمان هذه الكتلة تآكلت في تقصد الاستفتاء الدستور تآكلت. طبعا، وهذا هو الواقع. هذه الإجابة كل مسؤول سياسي يعني يكون رئيس ولا قائد أركان ولا إحنا كطبقة سياسية، أي رد فعل تاع الشعب في أي استفتاء أو تطلب رأي الشعب، كاين رسالة سياسية تقدرش تقول لا تعني شيء، كاين رسالة سياسية. سبحان الله، الشعب في أغلبيته الساحقة ما يقارب 77% قاطعوا الاستفتاء. هل هذا مضمون رسالة سياسية أم لا؟ طبعا فيها مضمون. قال إحنا ماناش ماشيين في هذا المسار كما قلت، بما فيها الناس اللي في البداية ربما صوتت على رئيس الدولة تبون. إذن
هل أنت تتحدى إرادة الشعب؟ هل نقدر فقط السؤال اللي نطرحه، هل رئيس الدولة يحب يسير الدولة بلا الشعب ولا كيفاش؟ يعني هذه اللي مش مقبولة وما نقدرش نلقى لها تبرير ولا تفسير. يا أخي الدولة هي أرض وشعب ومؤسسات، هاو كيفاش تدير دولة غير بالمؤسسات وبالأرض بلا الشعب؟ مش معقول. وبالتالي أنا نقول الرسالة كانت واضحة والإجابة تاع الشعب كانت واضحة، أنه ما نخرجش في هذا المسار وهو رافض لهذا المسار. بعد ذلك حتى الرئيس ما حضرش لهذا المسار. أنا تقديرا نقول كون جيت في بلاصتو، أنا ديجا من الرسالة تاع الاستفتاء نقدم استقالتي، نقول الله غالب أنا بادرت ودرت مقترح للشعب ما أعتقد أنه في مصلحة البلاد، ولكن اليوم الإجابة تاع الشعب كانت واضحة، نقدم استقالتي ونشكر الشعب ونقول له مادام ما مشيتش معايا في هذا المسار أنا يستحيل نمشي في مسار اللي رفضه الشعب. أنا هكذا نشوف السياسي لازم يتحمل تبعات القرارات نتاعو والنتائج اللي تجي. دونك ما دارهاش الرئيس تبون، زاد مرض ربي شافيه. الآن هل الجزائر تحتمل المزيد من التأزم؟ أنا نقول لا، ما نقدروش. الجزائر اليوم الوضع الاقتصادي كارثي، الوضع الاجتماعي من سيء إلى أسوأ، الوضع الوبائي في كل المستويات كاين تأزم، في القطاع الصحي، في القطاع التربوي، في القطاع الاقتصادي، المؤسسات راهي تغلق، المؤسسات الصغيرة، التجار الصغار راهم يغلقوا، كما نقولوا احنا إفلاس تام. كيفاش البلاد راح تزيد تقعد هكا بلا رئيس قدام شهر شهرين 4 5 عام؟ نعاودوا نرجعوا لاكاز دو ديبار تاع بوتفليقة، عندنا رئيس يبعث لنا يقول أني تلقيت مكالمة هاتفية أنت وش يهمك أنت كي عيط لك رئيس أجنبي؟ هل هذا تحب تثبت للناس باللي راك موجود؟ والشعب الجزائري 40 42 45 حسب التقديرات مليون جزائري وجزائرية اليوم يستناو فيك باش تعطيهم الإجابات على مشاكلهم. إذا كان راك تقول كاين 15,000 منطقة ظل في الجزائر، هذا راه شيء خطير، لازم تعطيهم إجابات لمشاكلهم. الإجابات غير موجودة.